ناس فقرة، ناس ما عندنا، ناس كسبة. ملكية بيتي كلها ما بيها 25,000 وأنا قاعد. إذا يقول لي تعال شيل، أنا ما أطلع من بيتي. أنا لو يكتوني ببيتي لو ما أطلع. زين، يكتوني ببيتي لأن أنا ما ذب عايشتي عرض، ما ذبها بالشارع. احتقلوهم صار لهم 3 أيام. اليوم والله الروح ما يخلونا نواجههم، يعني ما ندري بيهم شنو مصيرهم جوا، احنا مصيرهم داخل السجن ما ندري بيهم احنا. دخلت علينا قوة الساعة 2 بالليل، شيله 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 شيله، نريد نعرف شو مسوين احنا ما ندري. هسه من سألناهم قالوا لجنة التجاوزات شيلوا، تعال انت شيل، وين تروح؟ تقول لي وين انا هسه من اشيل غير تعطيني بديل. خذوهم وراح. احنا كل احنا سكننا بصره، ما بينا واحد من محافظة ابد، منطقتنا كلها. الجمعة بالليل الساعة 2:30 طبوا علينا حكومة ما تعرفها، فوج طوارئ، مركز الموافقية، كل الحكومة اللي طبق علينا. زين لا دق الباب، اطلع ملابسه مالت النوم، اخذها صعده بالسيارة. الله وكيلك ما مسوي شيء، مريض وقاعد بالبيت. اجوهم بنص الليل اخذوهم وراح. من هذول اللي اخذوهم؟ هذول مفرزة ما ادري شو اسمها. شنو السبب؟ انا ادري شو، لا قالوا لنا شيء، لا شيال دفعه واحدة دق الباب وطلع لهم، هو طلع لهم كذبوا وحطوه بالسيارة.